Les espaces، فهمني؟ وجدوا فريق اليوم. هذاك قال لك اللي يخدم منا خدموا، تعبوا، حضروا باش جاو هنا. حنا كل عام وحنا نقولوا للشعب حنا les meilleurs. يا اخي دائما نغنيو لهم حنا، كي الحنش هذاك غني له يخرج من القفه. كل عام حنا les meilleurs، ما راكش les meilleurs. حنا نقولوا باش توليو الجزائر احسن فريق، il faut que في 6 سنوات، chaque 2 ans، كي ما تروحش ما تروحش، تلحق لل carré اللي يلحقوه اليوم هادوما. على الاقل ربع النصف. تولي تلعب هكذا، تلعب هكذا، ومن بعد تنجم تدي الكاس. احنا ما نلحقوا لهذا الشيء، بصح غير خلاص نلعبوا coupe du monde احنا les meilleurs. يا ولدي faut travailler، il faut faire un diagnostic. علاش ما ناش نلحقوا؟ Parce que y a un fossé، y a un fossé énorme. وعلى هذيك اللي قلت لك انايا ما نتكلم غير على هذا الشيء، mais هاد les solutions هكذا ما نزيدش نتكلم. Y a un fossé énorme. كاين championnat تحت ويحبوا الفريق الوطني يجيبوه من هنا ويطلعوه للفوق، alors que même من ماهوش الفوق، ما هو كان راهو حابط، ماهوش كيما championnat bien sûr، ولكن او حابط. كاين quelques joueurs qui émergent. اللي qui émergent، mais الاخرين des joueurs moyens. وحنا on veut pas reconnaître، ما نحبوش نعترفوا بلي مازال ما لحقناش. Il faut qu'on travaille sérieusement et préparer et faire des objectifs. قال نبداو نخدموا واش خصنا كاع لازم نديروها notre disposition باش نلحقوا الهدف اللي انا مخطينه. حنا ماناش نخطو، رانا نلعبوا برك، ومن بعد نقولوا احنا الاحسن. ومن بعد كي تصرا كارثة هذه، parce que هذه كارثة هذه. بالك كاين ناس حبوا يرجعوا والو يعني. لا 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 لا، ما غير هذه اللي ما والو، هذه ماشي والو، هذه شعب نقاس. اليوم مصر تكاليفيات، المغرب دار مقابله في المستوى كاناتيك، اليوم دار مقابله ما كانش ظاهر، ils ont raté des buts، ils ont ضيعوا الكثير من الفرص. ضيعوا، ولكن خرجوا avec des honneurs المغاربه. بشرف. المراركه خرجوا ب les honneurs، ما خرجوش قال c'est pas، خرجوا ب les honneurs. حنا خرجنا. Ils peuvent être fiers كي يدخلوا لبلادهم. درنا المحال وخسرنا مع فريق خاوتنا اللي هما كان واجدين 1-0. ولهذا لازم حنا نخدموا، نعترفوا قبل المرض تاعنا وراه. لو كان نلحقوا نعترفوا بالمرض تاعنا نقول لك l'avenir يكون rose. Rose. ولكن بهذه الصفة هذه اللي شكون نجيبوا مدرب، شكون كذا، هو المرض راهو منا صالح، هو المرض راهو هنا. حنا نقولوا منا واش وراه الدواء. صح. صالح، قبل ما نروح.